هذا العدد برعاية لابوغاتوار أبفي. Salam, Halti Halti s'intéresse pour la première fois à la dermatologie et nous parlerons aujourd'hui du psoriasis dont nous célébrons ce 29 octobre la journée mondiale. C'est une maladie inflammatoire de la peau qui peut toucher différentes parties du corps, une maladie inflammatoire, chronique, qui reste largement méconnue. Plaques rouges, démangeaisons sont toutefois les signes les plus apparents. Nous allons voir qu'il existe d'autres symptômes, conséquences évidemment sur la qualité de vie du patient. De nos jours, de nouvelles thérapeutiques permettent de réduire le poids de la maladie. On peut carrément parler de nouveaux horizons dans la prise en charge. في هذا العدد الجديد نتكلم اليوم عن مرض الصدفية. اليوم العالمي يصادف 29 أكتوبر من كل عام. مرض جلدي التهابي يمكن أن يؤثر على أجزاء مختلفة من الجسم. مرض مزمن لا نعرف الكثير عنه. البقع الحمراء والحكة هي العلامات الأكثر وضوحا. عواقب بالطبع على نوعية حياة المريض. Halti Halti, c'est tout de suite. Et notre invité aujourd'hui pour en parler est le docteur Farid Aïd Belkacem. Bonjour docteur. Bonjour, c'est Ahmed. Vous êtes dermatologue au service dermatologie au CHU Mostafa Bacha d'Alger. Vous êtes également président de la Société algérienne de dermatologie. Alors, comment peut-on expliquer le plus simplement possible cette maladie? كيف نقدروا نفسروا هذا المرض دكتور؟ قلت بعد كثير من الحاجات في هذا خاصة في هذا المرض اللي هو الصدفية. الصدفية حقيقة مرض التهابي. C'est une maladie inflammatoire chronique صحيح يعني مزمنة وتقدر تصيب كل أعمار. ممكن نوجدوها في كل الأعمار يعني من الرضيع حتى يعني الشيخوخة. وهذا المرض شائع يعني منتشر حيث ممكن يصيب 2% متاع سكان العالم. بهذا الصدد نجم نقول باللي في الجزائر في تقريبا 800,000 بين 800,000 ومليون ساكن اللي مصاب في هذا المرض. وعلى هذه المنظمة العالمية للصحة جعلت من 29 أكتوبر اليوم العالمي للصدفية يعني لاهتمام بهذا المرض. Très bien. Alors, comment vivent aujourd'hui les malades avec cette maladie? J'ai envie de parler des répercussions sur la qualité de vie. يعني كيف يعيش المريض قبل ما نتكلم نرد لك على هذا السؤال لازم نعرف باللي الأعراض متاعه قبل هذا السؤال الجواب لهذا السؤال. الأعراض متاعه هي عبارة عن بقع حمراء وفوق من هذا البقع فيه قشرة بيضاء ساعات يعني رقيقة زي النخالة ساعات أكبر. وهذا البقع ممكن تصيب كل أعضاء الجسم n'importe quelle région du corps وخاصة شائعة في المفاصل يعني هون في الركبة أيضا في الظهر في أسفل الظهر يعني les articulations. Oui, les articulations, y compris les petites articulations هذو تاع الأيدي والفروة الشعر le cuir chevelu. لكن ممكن تصيب كل أعضاء متاع الجسم. والميزة متاعها هي تصيب الإنسان في بعض الأحيان في بقع يعني ممكن تشاهد. وعلى هذه فيه الانعكاس سلبي على نمط الحياة متاع هذا الناس يعني. Surtout si c'est au niveau du visage يعني في الوجه. Le visage ça peut exister mais c'est dans un cas sur 10 يعني نادر في
لكن في الأعضاء هذه يعني في أعظم الحالات يصيب هذه الأعضاء، وفي حالات اللي يصيب أكثر من 90% متاع المساحة متاع الجلد. 90% plus peuvent être atteints jusqu'à 100% de la surface corporelle. Ce qui fait que هذا المرض يعني il se voit le plus souvent, soit il est apparent soit par les rougeurs, les احمرار اللي يجي معاه, soit par le biais des petites croutelles يعني قشرة هذه في فروة الرأس مثلا, في شيفولوس, في الأعضاء الأخرين اللي ربما تزعج المريض وتحرج المريض qui gêne le patient, ce qui va donner une stigmatisation du patient, يعني ما يكون فيه إحراج في نمط الحياة العادي نتاع المريض. Très bien. Alors, docteur Eid Belkacem, il y a beaucoup d'idées reçues autour de cette maladie, notamment ceux qui pensent qu'elle est contagieuse. يعني عندنا des idées هكذا ونقولوا بلي هذا المرض هذا معدي. واش تقدر تقول لنا؟ هذه النقطة أساسية, حيث ما كان حتى عدوى في الصدفية. الصدفية ماهوش مرض جرثومي, هذا اللي باش ينتقل من إنسان إلى إنسان. مرض كما قلنا في البداية التهابي, سيت اون مالادي انفلاماتوار, والقاعدة متاعو المناعة, والقاعدة الأخرى هي الوراثة, حيث أن النقطة الأولى في ظهور هذا الصدفية هي الوراثة. مرض وراثي, لكن مع المرض الوراثي هذا فيه عوامل أخرى باش يظهر هذا المرض, مثلا الستريس, هذا القلق يعني ممكن يكون عامل, ماهوش هو السبب الرئيسي. هذا المشاهد لازم يفهم هذا الشيء هذا. القاعدة هي الوراثة, حيث ممكن نشوف عائلات فيها الصدفية, ممكن نشوف توام يعني لي جيمو اللي عندهم في اثنين صدفية, يعني العامل الوراثي أكيد منه. Il est prouvé à 100%. Il est prouvé, oui. لكن في عوامل أخرى مثل كما قلت, مثل لو ستريس, يعني الزعاف العصبية ممكن تظهر, ممكن بعض نمط الأكل ربما فيه بعض الانفكسيون, بعض التعفنات مثلا عند الأولاد, يعني عنده علاقة مباشرة بتعفنات لوزتين ليزونجين ريبيتيسيون عند الأولاد فقط. إذن فيه بعض العوامل يعني في المحيط أيضا ممكن تأثر على ظهور هذا المرض. لو دياغنوستيك دكتور, كيفاش يتم تشخيص هذا المرض؟ التشخيص في أغلب الحالات سهل, وهو تشخيص سريري, سي ان اكزامان كلينيك, يعني ما نحتاج إلى فحوصات بيولوجية أو تشريح يعني من صدفية. الكلينيك يعني التشخيص السريري يكفي, لكن للأسف في كثير من الحالات هذا التشخيص يكون يعني يتعطل, حيث حتى في العالم يعني المدة نتاع التشخيص, يعني معدل المدة نتاع التشخيص في أوروبا مثلا وفي أمريكا تقريبا السنتين الأولى في كثير من الحالات ما هوش مشخص رغم يعني سهولة تشخيص هذا المرض. وفي هذا المجال ممكن نقول باللي لازم ربما يعني نفهم أطباء متاعنا ميدسان جينيراليست, لأنهم هم اللي يقابلوا المريض الأولي في الأول باش يعني يشخصوه في أقرب وقت ممكن. لكن سهل يعني في
اغلب الحالات التشخيص نتاعو سهل. المريض قبل ما يروح يشوف الطبيب يحس يعني دابور بلا ديمونجيزون يبدا يحك ولا يشوف دابور لا روجور كومون سا سباس؟ Comment ça se passe? Il y a deux types de lésions. Il y a du rouge, donc une rougeur, ou il y a الاسكوام يعني القشرة هذه احمرار والقشرة، وفي أغلب الأحيان في حكة يعني يجوا كيف يجوا في نفس الوقت. من قبل كنا نقولوا باللي le psoriasis ne s'accompagne pas de démangeaison، mais en fait في الواقع الآن شفنا باللي في أغلب الحالات نتاع البسوريازيس في حكة، وفي بعض الحالات هذه القسوة الحكة هذه لتجعل أن المريض يروح يستشير الطبيب. Très bien. Alors, en Algérie, comment aujourd'hui on prend en charge cette maladie? يعني كيف يتم التعامل مع هذا المرض في الجزائر؟ في الجزائر أول حاجة تشخيص نتاع هذا المرض. لما يشخص يعني مرض ممكن يعالج من طرف الطبيب العام، ممكن يعني مش صعيب كثير في أغلب الحالات. صحيح فيه بعض الحالات لازم ترجع إلى الطبيب الاختصاصي في الأمراض الجلدية، لكن قبلش العلاج نتاعو نتكلم لازم نقول بلي ماهوش مرض نتاع الجلد فقط، ممكن يصيب أعضاء كثيرة نتاع الجسم، والعضو الأول اللي يصيبه هو الجهاز الارتيكولاسيون، l'appareil articulaire، المفاصل. Donc ce n'est pas qu'une maladie dermatologique. C'est une maladie générale. تصيب الالتهاب هذا يصيب الجلد، لكن يصيب أي عضو في الجسم، والعضو الأول اللي ممكن يصاب هما المفاصل. كل المفاصل ممكن تصاب. وش يصرى لهم؟ يوجعوا؟ فيه ألم، فيه وجع يعني، ومن بعد فيه نفخ يعني يد الارتريت، فيه نفخ، وهذا خاصة في الأيدي، في هذه المفاصل الصغيرة متاع الأيدي، في المفاصل الكبيرة، حتى في العمود الفقري، وفي يعني لو باسان، ليزارتيكولاسيون دو باسان. وهذا لازم تفهموه بسهولة، يأثر كثير على نمط الحياة العادي، يعني الحياة العادية نتاع باسكو المريض تاعو يبان اون بلوس عنده الوجع، يعرق حتى يغرق. يا دي ديفورماسيون، امبورطونت، سواء هنايا في لي بوتيت زارتيكولاسيون تاع الايدي، سواء في لا كولون فيرتيبرال ما ينجمش يعني ينحني مثلا. Mais ce genre de symptômes, on l'a après des années de maladie ou juste à l'apparition? On peut l'avoir au début de la maladie, comme ça peut être un mode d'entrée. Les articulations المفاصل ممكن في بعض الحالات يصابوا قبل ظهور الأعراض الجلدية، لكن في أغلب الأحيان يجيو بعد الأعراض الجلدية. Très bien. Alors docteur, psoriasis et Covid-19, oui. ولكن فيها أيضا خطورة نتاعو. مثلا لاحظنا بأن المرضى المصابين بالصدفية ممكن يتعرضوا للصدمة القلبية، لا كريز كاردياك، 2 حتى 3 مرات أكثر من الناس Donc ils sont plus exposés au risque cardiovasculaire, plus exposés à l'obésité, السمنة، plus exposés aux maladies inflammatoires du tube digestif، يعني الأمراض الالتهابية نتاع الجهاز الهضمي كما لا مالادي دو كرون ولا لا ريكتوكولي، لي ميكي كثير يعني فيه، يعني لأن في 2 أمراض التهابية. إذا الالتهاب هذا ممكن يصيب كل أعضاء نتاع الجسم. أمراض أيضا احمرار في العين، يعني كثير من الأمراض ممكن تصادف هذا الصدفي هذه، وهذا يشكل أيضا خطورة على حياة، يعني برونوسيك فيتال. دونك النصيحة اللي تمدها لأن فيه تصلب نتاع الشريان. Il y a donc
les calcifications qui vont apparaître dans les vaisseaux حتى شريان القلب وتؤدي إلى صدمة القلبية. دونك دكتور النصيحة اللي نقدروا نمدوها للمريض il faut pas يحقر هذا المرض ويقول لا حاجة خفيفة سي اون histoire de démangeaison وحاجة حمران افورس تروح تقدر تمس أعضاء واحدة أخرى وتكون beaucoup plus grave. نعم هذا صحيح. وهذا الأعضاء هذو اللي يصيبها اللي تكون مصابة يعني ما هيش يعني مرتبطة بشساعة الصدفية. Quelquefois il y a des petites lésions pas étendues et qui s'accompagnent de toutes ces manifestations. Ces complications. On dit c'est comorbidité. D'accord. C'est pas des complications puisqu'elles sont liées. Ensemble. Et elles sont ensemble, elles vont de pair. Voilà. Très bien, je pense que c'est clair. Une dernière question, psoriasis et Covid, inévitable, me diriez-vous, avec la crise sanitaire que nous vivons aujourd'hui. Quelles sont vos recommandations dans ce contexte de crise? يعني ما هي توصياتكم في هذا السياق الصحي كوفيد والصدفية؟ في هذا الوقت نتاع الكوفيد الشيء اللي نجمو نقوله هو أن الكوفيد ما عندوش تأثير على الصدفية وما يجعلش باللي الصدفية تظهر أكثر والعكس أيضا صحيح على الصدفية ما تجعلش باللي الكوفيد إذا كان قدر الله أصيب الإنسان بالكوفيد يعني يجعل أكثر يعني ما كاش انعكاس une réciprocité. Il n'y a pas d'influence. لكن في بعض الأحيان لا نرجعوا للعلاج. العلاج ما لازمش يتوقف بدون يعني استشارة الطبيب هو اللي يشوف إذا كان لازم يوقف العلاج ولا ما لازمش. لكن في أغلب الحالات في العلاجات يعني العادية ما لازمش نوقف العلاج نتاع الصدفية. والعلاج aujourd'hui il a beaucoup évolué يعني كاين des thérapies qui donnent des résultats satisfaisants. صحيح. العلاج يعني تطور كثير من العلاج الموقعي يعني دي زابليكاسيون لوكال كريمات وكذا فيه الأشعة علاج بالأشعة فيه العلاج ببعض الأدوية اللي تتناول الفم وهذا بارفوا أورال سي دي زيمينو سوبريسور وفيه مواد يعني حديثة هما لي بيوثيرابي هذوما لي بيوثيرابي يعني ماهيش مواد كيميائية هي مواد يعني تخدمها بعض الخلايا عند الإنسان أو عند الحيوان. هذا الظهور هذا الأدوية الجديدة رغم أنهم يستعملوا منذ 2005 يعني حولت كثير العلاج متاع leur efficacité est avérée. Efficacité, elle est avérée, لكن عندها بعض الضوابط. Elles ont des indications. مش كل مريض اللي ممكن يستفاد منهم واللي يستفادوا منهم أولا اللي عندهم بسوريازيس يعني صدفية يعني تكون يعني قوية أو مترادفة مع وجع تاع المفاصل. Très bien. Alors, quelques questions d'internautes, comme d'habitude, qui nous suivent sur les plateformes de diffusion. On associe souvent le psoriasis au stress. يعني une personne nerveuse, شخص عصبي جاوت من قبيلة هذا السؤال. جاوت من قبيل يعني. Une partie. نعم، على باز القاعدة متاعها هو مرض وراثي، لكن عنده العوامل ومن هذا العوامل لو ستريس هذا يعني عامل كبير في ظهور أو في انتشار هذا الصدفية. Très bien. Deuxième question, la phytothérapie est souvent citée. Certaines herbes recommandées sont-elles à déconseiller parce que dangereuses? هل بعض الأعشاب لا ينصح بها لأنها خطيرة؟ العلاج بالأعشاب موجود وهذا في بعض الأحيان يعني شكل مراهم يعني c'est des applications locales de certaines herbes أو في des tisanes يعني
des infusions يعني مذكورة في الأخير لما ندرس يعني دراسة على بعض المجلات يعني تحكي عليها لكن الإفادة متاعها يعني الفايدة متاعها ماهيش يعني متقونة مضبوطة. Très bien. Une autre question, quels sont les aliments que nous consommons et qui peuvent aggraver la situation؟ يعني الماكلة اللي ناكلوها وتقدر تأثر سلبيا. قلت بأن السمنة يعني في كثير من الحالات متاع الصدفية ممكن نلقاو السمنة. إذا لازم نكافحوا لوبيزيتي، لازم نكافحوا السمنة هذه لأن السمنة هذه تجي معها une élévation des triglycérides الدهون يعني اللي تكون في الدم، وهذا قلنا باللي عامل اللي ممكن يجعل باللي الصدفية هذا تنتشر أكثر. إذا لازم غذاء صحي، une alimentation correcte, saine. Voilà. Très bien. Dernière question d'un internaute, d'un téléspectateur. Lorsqu'on est atteint de psoriasis, faut-il exposer à l'air la partie du corps affectée ou plutôt la couvrir؟ يعني هل يجب تعريض الجزء المصاب من الجسم للمنطقة أو بالعكس تغطيته؟ لازم نعرف باللي 9 حالات على 10 الشمس يعني مفيدة للصدفية، حيث في الواقع كثير من المرضى يعني بدون علاج يعني يشفوا يعني الجيريس في الصيف. لكن في حالة بين 10 لو سولي أغراف ممكن يشكل خطر، لكن في حالة من أصل 10 يعني عموما لازم نعرف باللي عنده فايدة يعني، لكن لازم يتعرض للهواء يعني للهواء وللشمس؟ لا للشمس. لأشعة الشمس. Très bien, c'est clair. Merci beaucoup. شكرا دكتور فريد. حبيت نضيف كلمة فقط. هذا البيوثيرابي في بعض الحالات وكثير الحالات يعني لازم نعرف باللي تستعمل إلا في المستشفيات. ولازم حاجة أخرى، لازم المشاهد يعرف باللي ماهوش دي فاكسان، ماهوش لقاح، لأن كثير من المرضى هذوما يجيو للمستشفيات يقولوا لنا المصابين نحبوا اللقاح نتاع اللوز. ماهوش اللقاح، هو علاج ممكن يفيد بعض الحالات نتاع الصدفية. Très bien. Merci beaucoup, docteur Farid Aït Belkacem, d'avoir accepté notre invitation. C'est moi qui vous remercie. Vous êtes dermatologue, je rappelle, service dermatologie CHU Moustapha Bachar d'Alger et président de la Société algérienne de dermatologie. Voilà, en tous les cas, ce qu'on pouvait dire aujourd'hui sur le psoriasis, Sadafia. Nous espérons que cette émission vous a aidé à mieux comprendre cette maladie. À très vite, merci. هذا العدد برعاية لابوغاتوار أبفي.